دائما صنف ایک دے دیے تھوڑا جڑا جی سر ہیں وہ لکھی ہے نا کتاباں لکھیا ہے نا کچھ لکھی ہیں الشيخ بعض التعليقات موجود ارادہ ہے ایسے مجهول راوی تھوڑا سا نا اسمعوا جيدا عندكم رقمي موجود على كل سند موجود تحته على كل سند موجود 0302 هذا رقمي والله كم اعمال حول الجرح والتعديل ما عمل الى الان مثلا مجهول له قواعد وضوابط يعني أي سؤال أنتم تسألون أنا أرشدكم إلى طول لا بد عليكم أن تصنفوا في هذا المجال إن شاء الله. مثلا هذا السؤال إن الرواة التي جهلها ابن حجر ووثقه المحدثون هذا للدكتورة، هذا يحصل للدكتورة. أيوة كتبت بتوفيق الله كتبت. لكن هذه الكتب موجودة يعني بصيغة PDF. يعني لو اتصلون بي أنا أعطيكم كل شيء إن شاء الله. أعطيكم بتوفيق الله. أيوة أنا أعطيكم كل شيء.